لا تبارك الله. شحال عطاوك ولد عمي؟ عطاونا 150 دابا. 150. بحال 7500 درهم. وعطاونا خويا مليون و30 اخويا. مليون و30 ياك؟ مليون و30. ولكن راه مطلوق تبارك الله، راه حاولي مجبد. أخويا. الاخوان ها هو. حاولي. شوف تبارك الله. راه عام الخير خير. قال لي بوك طاح، قال لي من الخيمة مشى ميل. راه عام الخير من البداية غادي خير. التليفونات هذوك اللي كيقول لي خاص العيد ما يكونش، ما باغيين يبيعوا اللحم 3000 بحال العام الاول. ولا غيعيدوا الناس باش ما بغاو. هذا العام. انا تندوي معاك. شحال قديتي السي يوسف؟ 49 و400. باش قديتي؟ باش خدتم. 49 و400 ريال. السلام عليكم متابعينا الكرام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. باقي تقريبا شهرين على العيد الكبير او عيد الاضحى. بدا القيل والقال، بدا واش كاين الخرفان، واش ما كاينينش، واش غيكون الغلا، واش ما غيكونش، واش غادي يكون اصلا العيد ولا ما غاديش يكون. وفي هذه الوقيته كيكثروا الشناقه وكل شيء كيبغي يغلي السوق، والناس كيبغيو يمشيو يريزيرفيو الاضحية ديالهم. normalement الناس اللي غيديروا هاد الامور هادي راه ما خصهمش يديروها، لانه الخير موجود. راه كاينه الرؤوس ديال الاغنام في هذا العام موجودة بزاف. راه تيقول لك انه اكثر من 30 مليون راس اللي كاينه موجوده. الناس اللي عارفين في ال domaine قال لك اكثر من 30 مليون راس اللي كاينه موجودة وغادا تتباع وغادا يعني متوفرة للعيد الاضحى، يعني كاينه الوفره. ولهذا الثمن ديال الخروف راه غادي يكون هابط من هنا للعيد الكبير ان شاء الله. لهذا لا داعي ان الانسان يمشي يتلاهف ويتلاهط على الاضحية ويقلب عليها ويمشي عند الكسابه ويمشي عند يقلب عند الشناقه ويطلعوا عليه الثمن وياخذهم دابا بثمن مرتفع. لهذا خليو الامور تتكالما وكل واحد يعرف اموره وغيوصل الرزق ديالو، غيوصل حتى لعندو ان شاء الله. شوفوا معنا هذا الفيديو هذا اللي غادي يكون ممتع ان شاء الله وفيه معلومات اللي هي مهمة. اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل لنا زر الجرس باش يبقى يتوصل بالجديد ديالنا دائما. الناس مروين. واخويا كاينه الهوته وكاينه الفرجة وكاينه المتعة. كاينه الهوته كاينه وكاين الهوته وكاينه الفرجة وكاينه المتعة وكاين المليح. وكاين المليح. شحال وجدت الاخوان اليوم من حوليه؟ كاينه هنا شي 40. 40 حوليه. 40 حوليه. هذه دابا الناس اللي غادي يديها. اللي غادي يديها بغى يخليها يعلفها يخليها العيد اضحى، بغى يكسبها يخليها نعجة خدامه لجوج جوايه. جوج جوايه. هذه خدامه للعيد، الناس اللي باغا تعلف العيد الاضحى، الناس الدراوش الدرويشه الاخوان، راه ماشي كلشي باغي يشري 100 و120، والناس اللي باغا تخلي ان شاء الله العام الجاي الكسيبه نعجة ان شاء الله. الثمن المشرى من اين الى اين؟ من 31 حتى 35. المشرى من 31 حتى 35، من 1550 درهم حتى 1750. انا باغي نتعامل مع الناس دراوش الرزاق الله، انا باغي نقلب على الهوته والمليح. وتواصلوا. انا غنقول المشرى باش شاري والرزاق الله من 31 حتى 35. والله تواصلوا معايا الاخوان، ها النمرة هي محطوطة ومرحبا بالجميع. انا الاخوان تسقي عينك. انا الخوت تسقي عينك. راه هذيك السلعة ديال المعاش، السلعة ديال المعاش، هذيك السلعة ديال المعاش في داك ليل ونهار. اييه السلعة اللي نديروها معاملة ديال ديما. هاي قطع الله يدير الخير، قطع الله يدير الخير. عبد الحق تخبرتي علينا صاحبي. وعواشر هذه. العواشر كترجح فيها واقع. وكنرجح في العواشر. هاكا قول العواشر. العواشر كنحترموها. الله يرحم الوالدين. ايوا واش غادي دير؟ والحمد لله والله الا كاع العواشر كاع دوزناها الحمد لله. رايحة الحمد لله. شهر الغفران. هذاك الشيء اللي شهر الغفران هذا. لا شهر الغفران. ايوا الحمد لله. وهذيك الساعة الخدمة راه على طول العام. اللي بغى يربح العام طويل. اللي بغى يربح العام طويل. الله يرحم الوالدين. الحمد لله والخير موجود. خير كيتسجب، خير موجود. واي شوف راه عام الخير خير. قال لي بوك طاح، قال لي من الخيمة مشى ميل. راه عام الخير من البداية غادي خير، غادي خير صافي. تيسالي بالخير ان شاء الله، تيسالي بالخير. والحمد لله. دابا الكساب راه الحمد لله على باش تبشر هذا العام. الكساب بشور الحمد لله بخير وعلى خير. وشي دوك اللي كيقول لك حق السوق غادي يغلى ولا غادي يرخص، شوف هذيك انا ما نتسوق ما نتصلش ليه. السوق كيحكم على راسو، السوق كيحكم على راسو. الحولي يغلي بعضه ولا يرخص بعضه، يا اما يطلع يا اما يهبط. الحولي اللي يحكم ديك الساعة السوق اللي كيحكم. اما يرخص بعضه ولا يغلي بعضه. هذا هو كلام معقول. ملي تعود مضروبة من القاف للقاف. كاين اللي يعود ما تلحقوش السومه، انا باغي نبيع وهذا باغي يبيع وهذا باغي يبيع وهذا باغي يبيع، واللي دار الثمن رخيص وقال لي غادي يبيع، وقال لي غادي يبيع. معلوم بز مني ومن الاخر يرخص يبيع. كاينه. بز مني ومن الاخر، ولا كانت السلعة قليله راه غادي يكون الغلا. راه غادي يكون الغلا. هاي حيد هذا يجي الاخر، عاد الكساب بغى يبيع. ما يبيعش. باقا كتزادوا الفلوس غادي يبيع. لا ما يبيع. ولا عاطينه مثلا 50، شو يرجع ليه عاد يعطيه 46، وواحد كيعطيه 40. راه غادي يبيع. صح كاينه. لان غيكون الكثرة وغيكون الفايض. غادي يكون الفائض. الحمد لله غيعيدوا الناس باش ما بغاو. هذا العام. انا تندوي معاك. باش ما بغاوش. باش ما بغاو غيعيدوا. خلي داكشي ديال دوك راه الغلم راه شادين الناس عندهم الربيع وسارحين في الربيع والناس كتعلف واحد شوية ملي غيتقادوا المكاحل راه كلشي باغي يقرص. ارحم الوالدين. وفرحات كان المقدم اللي كيكون ينده مزيان. اما يجيبها القرصه مقاده يا اما ضربوا عليها الغش. تحياتي. اش وجدت الناس عبد الحق اليوم؟ وجدنا لهم واحد 40. 40 خروف زينة تبارك الله. هي زينة مليحة تبارك الله. وراك شاري القلغولد اليوم. شاري النقاق. شحال 40 وشوية؟ دراوش 40 وشوية. 40 وشوية. حنا راه جارين الزعزع. انت شوف حنا شادين ديك السير وما يجروا في الجو ولا شاد ليهم في الارض. 40 وشوية. انا ضد، شوف انا ضد الغلاء. ضد الغلاء. ضد الغلاء. ضد الغلاء. ضد الاغلب. الغلا ما نبغيه ما نحضر فيه. الله يرحم الوالدين. درويش تا خاصو يشري ولا قعدت غلات الغلم في العيد. انا ما نخدمش فيها. انا مواعدك. ياك ما نخدمش فيها. ما عندك ما دير بها. ليش ندي انا مال واحد يدعي عليا واحد يبكي واحد ما ليش؟ بغينا تكون رخيصة باش نبيعوا ناشطين. الله يرحم الوالدين. والعجاده تما ناشطين. تما يفرحوا. شوف راه الله فرق الارزاق درجات. راه كل يمشي على قده. كل يمشي على قده. راه ان شاء الله لا بغى لي من الله راه ب 40 يعقدوا ب 50 يعقدوا ب 60 يعقدوا حتى 80 70 لا بغى الله. هذا ال maximum. ما ان شاء الله. ان شاء الله راه باقا في الربيع. نطلبوها عند الله. ان شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين. تحياتي. تخلي النمرة سي عبد الحق لهذا الخير. مرحبا. قول لي النمرة. 06 06 66 66 38 05 05 13. تحياتي لك السي عبد الحق. تحية الناس داخل الوطن ولا خارج الوطن، تحية لحبابنا فين ما كانوا. الله يعطيك الصحة. والسلام عليكم كاملين. دير اخويا يونس. صباح مبروك. الله يبارك فيك. شو مزيان؟ الله يحفظك. شاري اللي جا اليوم. لا مليح خويا يونس. اييه خرفان بدريين زينين تبارك الله. خرفان مليح تبارك الله. هادو دابا الكسيبه ولا العيد ان شاء الله؟ لا يقل جوج جوايه اخويا يونس. جوج جوايه. جوج جوايه. الناس اللي باغا تكسب ان شاء الله والناس اللي باغا ان شاء الله العيد الاضحى. تبارك الله. يوسف لا زين. شحال قديش السي يوسف؟ 49 و400. باش قديتي؟ باش خدتهم 49 و400 ريال. وفيهم ثمن زوين على السوق. والله الا فيهم ثمن زوين. كي داير السوق اليوم يوسف؟ السوق جانينا كاين ثمن والسلعه قليله اليوم اخويا يونس. كاين ثمن. كاين ثمن. السلعة قليله. السلعة قليله. علاش السلعة قليله؟ الخير موجود. العواشر شوية. مع العواشر. مع العواشر ما راكش لا. اما راه مازال غتدخل السلعة ان شاء الله. بحال السوق الجاي يكون الخير موجود. السوق الجاي غيكون الخير موجود. يكون الخير موجود. غيكون الفائض ان شاء الله. يكون الفائض ان شاء الله. راه من السيمانة كاين العواشر شوية. دابا كاينين شي ناس كيخلعوا الناس بالاثمنه وهذاك الشيء. راه الحمد لله الخير موجود. موجود اخويا يونس. والله حتى الخير موجود. خير موجود. خير موجود. هادو قلت لي تقاموا المشرق 49 ونص. و400 و400 ريال ياك. 49 و400 ريال الاخوان. فيهم واحد 2475 درهم. هذا قرنو مضروب ياك. هذا شدي لي يا يوسف. هذا اللي قرنو. الوكالة. الوكالة ياك ولا مناطح. اييه. بغا يوسف مرقين ربيع راه مربعين الخير. مربعين هادو ياك. واللي بغاهم السي يوسف ونص. و400 و400 ريال ياك. كيخلعوا الناس بالاثمنه وهذاك الشيء. راه الحمد لله الخير موجود. موجود اخويا يونس. والله حتى الخير موجود. خير موجود. خير موجود. هادو قلت لي تقاموا المشرق 49 ونص. و400 و400 ريال ياك. 49 و400 ريال الاخوان. فيهم واحد 2475 درهم. هذا قرنو مضروب ياك. هذا شدي لي يا يوسف. هذا اللي قرنو. الوكالة. الوكالة ياك ولا مناطح. اييه. بغا السي يوسف مرقين ربيع راه مربعين الخير. مربعين هادو ياك. واللي بغاهم السي يوسف. اللي بغاهم مرحبا. خلي النمرة. 06 زيد 30 زيد 76 زيد 04 زيد 92. الله يسخر لك السي يوسف. صباح النور. كي داير؟ بخير لاباس عليك؟ امور هانيه؟ كتولي عليا المشاهدين بهذا المليح. كاين على المليح اخويا. عزيز عليك المليح اخويا. ايوا شنو اخويا يونس؟ المليح تبارك الله. المليح اخويا ماشي لنا في الدم. ماشي في الدم هذاك. الله يرحم الوالدين. وهذا الشيء تبارك الله راه كيجيب لك ناس تبارك الله اللي هما كيعشقوا السردي. كاينين العشاقه. اييه كاينين العشاقه تبارك الله ديال هذا الخير. هذا premier. هذا premier اخويا. اييه الاخوان انا النمرة واحد. جير فمك. يلا طالعت هنايا. يلا طالعت هنايا الاخوان، ما شاء الله. في هاد la trace اخويا عباس. في هذيك la trace. اييه. هي اللي كاينه. دابا الانسان اللي غادي بيه الفحله معليش. بحال. معليش معليش. اييه، شحال اخويا عباس؟ وعطاونا اخويا مليون و30 اخويا. مليون و30 ياك. مليون و30. ولكن راه مطلوق تبارك الله، راه حاولي مجبد أخويا. الاخوان. ها هو حاولي. شوف تبارك الله، حولي مليح ملكي هذا تبارك الله، راه يخرج ولادو مجردين زين وكل شيء، طوله والدار وكل شيء تبارك الله، ما شاء تبارك الله قدام. أييه. والطولة. مولاي عنده تصيله مليح. اييه، وراه معروف عليك اودي عبد الله، كتجيب النقعه تبارك الله ديال السردي. اييه، الله يعطيك الصحه، الله يعطيك الصحه، الله يعطيك الصحه. خويا عباس، كاين supérette première ات. كلشي كاين أخويا. اللي بغى ان شاء الله تصور ليه. مرحبا. وتفاهم مع هذيك الساعه. مرحبا. تخلي النمره. 06 06 91 91 14 14 02 02 41. 41. تواصلوا مع خويا عباس، راه كاين المليح وكاين ما يتشاف. مرحبا. انت كي داير؟ بخير. صباح مبروك. عليك الله شي يحفظك. مزيان. واش مبروك. المليح اخويا مازال ما الله بعتيش ولا كيفاش؟ مازال باقي ما جاوش موالي. موالي باقي ما جاوش. حيت هذه كتباع معطله هذه. هذيك التباع معطله. تيجيو الكسابه. علاش اخويا؟ انت ديال الفحوله، فهمت؟ هذه دابا الفحله. هذه دابا ماشي العيد، الفحله. لا هذا لا غالي على موالي العيد هذه. دابا كيقول لك حاجه حولي ب 80 90 100 120، هذيك دابا اللي فوق ال 100. هذه يا صاحبي ديال العيد، ديال الكسابه هي اللي دايره ذاك الحساب. هي اللي دايره ذاك الحساب، اما ديال العيد راه 70000. 70 60 50، هذاك الشيء ما مقادش ياك. 56 والفوق. اييه، هذه دابا تنايا سنة الحليب. فيها تني وفيها سنة الحليب. تني وسنة الحليب الاخوان. شحال عاطينك السي رشيد؟ عاطينا فيها 170. 170، 8500 درهم تبارك الله خير هذا ما شاء الله الاخوان. انا الخوت 170 الف ريال، هذه كامله مطبوعه هذه. كامله مطبوعه، فيها 3 سوبير وثلاثه نمره 1. كي داير السوق اليوم؟ الله يجعل البركه. خير موجود. خير موجود، السوق راه عامر. عامر. التسعود دابا باقي السوق عامر. والحمد لله، خاصها اللي يشري. خير موجود. لا ما يخافوا ما تجيش. déjà صحاب التليفونات هذوك اللي كيقول لي خاص العيد ما يكونش، باغيين يبيعوا اللحم 3000 بحال العام الاول هادو. الله يرحم الوالدين. ديال النقطه ديالهم بقى فين بنادم. اما الخير موجود. خير موجود. تحياتي لك السي رشيد، كنشكرك الاخوان، شاركوا معاكم هذا الخير تبارك الله. والعزيز بخير، لاباس عليك، امور هانيه؟ لاباس. مزيان. كلشي زين. راك حابس لك، جيت هنايا، جيت النعجه الماعز. كلشي فين ما في الشارع اللي قال مليح ومخبي هنا. كاين المليح اخويا. كاين الزين تبارك الله. فين ما اش داير فمك؟ اش داير فمك؟ ني زيد زيد. اييه ني سلالام تبارك الله. شحال عطاوك ولد عمي؟ انا 150 دابا. 150 على 7500 درهم تبارك الله. 150 الاخوان. وهذا اللي عاد الرحالي هذا سنة الحليب هذا. 134. 134 6700. 6700 خوت، هما خوت نيت. هذا مطبوع هذا. لا هذا مطبوع عليه، مطبوع هذا. لا مطبوع. زيد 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 زيد. deuxième تبارك الله. النمره جوج الاخوان، اللي بغاهم ان شاء الله تخلي النمره. مرحبا مرحبا. 06 18 51 69 37. اللي بغى شي حاجه وبغى هاد الجوج تواصلوا مع الرحالي. تحياتي لك خوتي. كان هذا هو الفيديو ديالنا، واللي مازال ما اشتركش في القناه يشترك في القناه ويفعل زر الجرس باش يتوصل بالجديد ديالنا دائما. السلام عليكم.